راني خوك، اقسم بالله الا راني خوك، كنحبك وما بغيتش ما عندك والو. عايش في الحياة. ملي كنقول شي حاجة راه ما كنخافش، حيت ملي كنقولها راه كنقولها عن صدق. كون ما كانتش عندك نكذب ونهرب كاع في حالاتي، انا ما نبقاش نعاود. ياك الطريقة الاولى ديالي راه هي اللي لقيتها في جنبي، ساره هي اللي كتجي عندي، هي اللي كديبلاصا معايا، هي اللي غديني باش نتعالج ان شاء الله. واخا كيفاش فاش اول مرة جيت عندك كيفاش كانت واحد الفرحة في وجهك؟ ماشي فرحه، انا بكيت. والله انا كنبكي وهي كتبكي، وقالت لي واحد ال message في ودني ما شافوش كاع، ماشي المغاربة كاملين شافوا اللقطة ولكن ما عرفوش اش قالت لي هي في ودني. غلط غلط غلط، كون صحاب، كون بقيت انا وياك راه خلات هي قالت لي راه حنا دايرين 4 ديال الدراري. وريناه ونعاود نوريوه. والله الا التليفون ديال ساره بالله ما شاريش انا، اقسم بالله ما حطيت فيه درهم، هي اللي مخلصة مسكينه. هادشي النساء راه فرق ما بين هنا وهنا. ما وحده كتهضر دايرة الكمامة، حيدي الكمامة وبيني وجهك، بيني وجهك وهضري live وقولي لا راه دا ليا وكذبي عليا وهانيه، انا راه ما ديت لك والو، راه انت اللي ديتي، ولكن داكشي اللي ديتي راه غتلقاه عند الله ان شاء الله. انا راه قلت لك في الاول راه مسامحة دنيا واخره، وانا بقى كنعاود نقولها لك راه مسامحة دنيا واخره، ولكن الله ما غيسامحكش. عرفتي علاش؟ كاع البيران ديال المدينة كيعرفوك، كاع البيران ديال المدينة كيعرفوك. راه قلت عبر المحيط الريو طيبوبه، انا تقت فيها وعطيتها كلشي، حيت ديك الساعة كنت مريض، درت ليها procuration totale وهي بقات كتكلف جيب. صراحة كنا كنعيشو ناكلو ونشربو بخير وعلى خير، ولكن مرة كتكون السرقة الموصوفه. راه هذيك اختها اللي هضرات راه جات قالت لي راه اختي خصها طن طن طن، قلت لها عطيها، نقول لك السمية ديالها حتى ما نقولش، ها واحد اختها غادي للبرنوس يا صاحبي. وانا كنعاودها ديما وكنقولها، راه كون صحاب نبقى غادي البرنوسي على رجليا، ما نمرضش انا كاع المرض كامل. راه حتى الاخر هاد عقص ما فات الفوت، فات الفوت هذاك العصب. لا ماشي فاش وقع ليا داكشي، انا من 2022 كنت مزيان والله، واخا نبات في الزنقة.